السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم ايضا واحد الخرجه. مشينا انا وولادي لواحد بارك، هاي بارك معروف هنايا في انجلترا. سبق لي شاركته معكم بزاف مرات. المهم مشينا لهاد الجهه هادي، الجهه هادي جبرت لنا في الحقيقه خاويه. الجهه الواد يعني ديك الماء وديك الشيء هي اللي كانت عامره الدنيا تما. الجهه هادي كانت خاويه كما كتشوفوا. كانت يعني نهار مزيون كان، يعني ما كانتش الحراره وكان مزيون النهار في الحقيقه. وخرجنا درنا شتيتو ان شاء الله تشوفوا معايا الطبيعه هنايا شتيتو. ونوري لكم واحد الموطع تا هو اللي عادك فتحوه كان مشدود. واحد ميموريال، ديانا ميموريال كان مشدود، دابا عادك فتحوه مزيون تما الدنيا. وصافي نخليكم مع الفيديو.
مجموعة متاحفات اللي تكون هذا ديانا ميموريال. أميرة ديانا اللي كانت ماتت شحال هذه في إنجلترا. هذيك عملوا لها هاد المتاحفة على حسب الميموريال ديالها، يعني باش تذكر العمل ديالها. انا غادي نوري لكم ان شاء الله التصويره راه في عاملينها في الاول، حيت حنايا دخلنا من تحت على حسب كورونا ما دخلناش من الباب القداميه، يعني خصك تدخل تضرب واحد الدوره عادك نوصل من تحت. ويعني مزيون هاد المتعه كيعمل العواون الاولاد باش كيكون نهار السكون ولا شي حاجه كيلعبوا في هاد الماء وداكشي ويجونا وتا واش هكا. Yeah, but the two popular love. No one told you something anywhere you go to, or you anywhere you are. How much time? That would be fun to go in. Yeah, I saw it. Next on the slipper. I saw it. Look, so He threw it. Whoa, look. كما كتشوفوا هنايا هي هذه ويلكم تو ديانا برنسس اوف ويل ميموريال فاونتين. يعني هاد الخاصات هادو خصوصيين ديالها الذكرى ديالها. وصافي قلت نشاركوا معكم طبعا مزيون هاد الموضوع بزاف. وصافي ان شاء الله كملوا معايا الفيديو. شكرا بزاف.